مرحبا، أنا هشام أسعد وهيدا فيديو جديد بعنوان مش هيك بيتفلسفوا. من أول ما بلشت فيديوز وأنا عبالي إنه أحكي عن هيدا الموضوع. من شي سنة تقريبا كتبت بوست على البلوج تبعي بعنوان The Spill، أو كانت موضوعها الفود اند بوليتكس، السياسة والأكل. وهلأ من بعد سنة تقريبا وبضو كل شي صار بهالسنة وكل شي تغير أو ما تغير، عبالي شوف وين صرنا. رح احط لينك للبوست بالدسكربشن بوكس واقروها اذا عبالكم وخبروني شو رايكم فيها. بالبوست بحكي عن الاكل وكيف تغير من حاجه اساسيه لاداه عم تستعملها السلطه للتحكم بالعالم. من بعد 17 تشرين الناس شبعت وقرفت من السياسيين ومن الضرائب والغلا وكل شيء عم بصير، ونزلت على الشارع لتعترض على هيدا الشيء. ومن بعدها ومع الانهيار الاقتصادي اللي صار، شفنا الناس عم تخانق مع بعضها بالسوبر ماركت على كيس رز، على جالون زيت، على كيس حليب أو سكر. بهالوقت السياسيين قرروا يعملوا منيح لأنه قلبهم علينا بهذا الوقت العصيب. قرروا إنه يعملوا لنا كراتين أعاشات، كوبونات بالسوبر ماركتس أو سوبر ماركتس مخصصة لبيع البضاعة المدعومة من الدولة بس لفئة معينة من الناس. بس هيدا غير المعايدات يلي بتجي بظرف بمناسبات معينة، أو اللقاح الحزبي يلي وصل لبعض الناس من جماعة الأحزاب. عادي. بس الفكرة انه قليل لنشوف عم بينحكى عن هيدا الشيء على الانترنت او بالاخبار او بحيالله محل تاني، لانه الناس متابعة حياتها، لانه we are resilient. تتذكروا لما السياسيين طلبوا منا انه نشارك بالجهاد الزراعي، وفي ناس لبت النداء، على كم شهر لوقت ما لقيت انه الشغلة متعبة اكثر من متوقع. في تعب بالزرع، في جهد بالمتابعة، في خيبة أمل وقت ما يزبط المحصول. هيدا الشيء نحن ما بنشوفه وما بنحس فيه لما نروح ندفع ونشتري الأشياء من السوبر ماركت. الدعوة للجهاد الزراعي هي مثل كل شيء عم بيصير بهالبلد، هي إبرة مورفين بس للتخدير، أو فينا نسميها جاز لايتنج، برق الغاز أو توليع الغاز، ضوء الغاز. لاقولها ترجمة ما بعرف whatever. الفكرة هي لما يكون حدا عم يقنع الشخص التاني ويتلاعب فيه ليقنعه بشي مش مزبوط. بفشل الدولة انه تلاقي حلول، حياتنا عم تتغير وعلاقتنا بالاكل صارت حاجة اساسية اكتر ما هي متعة ولذة. بالبيت صرنا عم نطبخ بس تناكل لنبقى عايشين. يلي عم نشوفه على انستغرام ما بيمثل ابدا الواقع، لانه عيب نكون حقيقيين على انستغرام، ولانه من الديمقراطية انه ممنوع نحكي بالعاطل عن بلدنا على الانترنت. لا، مش ديكتاتورية هيدي. بس الواقع انه علاقتنا بالاكل عم تتغير، المطاعم عم تغير المنيوز تبعها تو ادابت ليلاقوا حلول للاشياء الموجوده بالبلد. مع انه هيدا الشيء منيح، بس بذات الوقت عم بيغير كل الطريقه اللي بنتعامل فيها مع الاكل. حدا ملاحظ مثلا انه ما بقى نستعمل صنوبر؟ صحن الفتة او الحمص اللي كان بيجي عليه القلوبات او لحمه بطل موجود. الكبة مثلا صارت تنحشى لوز بدل صنوبر، هيدا إذا عم تنحشى، وإذا الكبة عم تنعمل لأنه كمان اللحمة صارت غالية. وإذا بنضل على هالحالة الجيل تبعنا رح يخبر الجيل الجاي كيف كنا هيك نشرشر صنوبر والقلوبات على الصحون تبعنا وهن يضحكوا علينا. الموضوع بطل أكل على الماشي. أقل وجبة صارت بتكلف 50,000 على الدولار، هيدي ماشي، بس إنه مش كل العالم عم تقبل دولار. الدعم مش مزبوط ومش مضبوط. في كتير بضاعة عم تتهرب برات البلد، وفي بضاعة ما إلها طعمة إنه تكون مدعومة. مثلا ليه كبايات البلاستيك والصحون بدها تكون مدعومة؟ يمكن لأنه في شركة عم تستفيد من هذا الشيء. في بضاعة كمان تغير الباكج تبعها لأنه فضوها بأكياس وعم بيعوها بلا أكياس أو بغير أكياس ليبيعوها على سعر أغلى، وفي ناس مش فارقة معها وفي ناس غيرها عم بتعاني. الفود انفلونسرز مكفين بزنس از يوجوال، وفي شوية انسنسيتيفيتي بالموضوع تجاه العالم يلي ما عم تقدر تاكل. حكيت عن هذا الشيء بأول فيديو عملته. الصحن المجدرة صار لاكجري، منقوشة الجبنة مع خضرة صارت لاكجري، ساندويتش شاورما صار لاكجري، وصور الأكل صارت ستاتس سيمبل أكتر ما هي إنه عم نتسلى. مع إنه أنا شغلي بالأكل وما عم بعمل سفرة وعم مد فيها لحمة وصنوبر وكافيار، بس ما إلي قلب حط صور الأكل يلي عم بعملها حتى لو كانت بسيطة هالقد. هلأ ليه عم بحكي عن هذا الموضوع؟ لأنه شفت ستيتمنتس من كذا شهر وجاي إنه ما خص السياسة بالأكل، بدنا نفوت السياسة بكل شيء. بس بالواقع السياسة والأكل عم يلتقوا بكتير مطارح، والسياسة عم تتحكم بالطريقة اللي عم ناكل فيها، لأنه صارت أداة عم تستعملها السلطة تتحكم بالعالم. جوعوا العالم
ببطلوا فاضيين يهتموا بحقوقهم، بطلوا فاضيين يطالبوا بأشياء، بصير كل همهم يركضوا يجيبوا أكل بس ليطعموا حالهم ويطعموا أولادهم. كمان بضوء الأحداث اللي صارت بالأسبوعين اللي مرقوا الاعتداءات الإسرائيلية على فلسطين، ما رح فوتوا برر، فوتوا على جوجل، فوتوا على انستغرام، في كتير ريسورسز تشوفوا شو عم بيصير. كان عندي عتب على بعض الأشخاص يلي عملوا مصاري من وراء الميدل ايسترن كلتشر اند فود، أو راحوا على فلسطين أو على الأراضي المحتلة وإجوا على لبنان وعلى سوريا وبرموا لعنا، بس ما فتحوا تمهم ولا حكيوا عن أي شيء له علاقة بالاعتداءات الصهيونية على فلسطين. ليه؟ لأنه في عالم قال عندها مطاعم وبتهتم للسيفتي تبع الموظفين تبعها وما بدهم يحطوهم بخطر، أو خايفين إنه الجمهور الإسرائيلي تبعهم يقاطعهم ويعمل لهم مشاكل، أو قال إنه الجمهور ما بيقرأ ورح يمرقوا المعلومات شوي شوي بطريقة الجمهور بيقدر يتقبلها. بس أنا عم شوف، خلّى عيوني مفتوحين وعم شوف وكلّه حكي فاضي. اللي بيقهرني إنه الناس مفكرين إنه هاي الاعتداءات متساوية، وبيطلعوا من بعد كل شي بيقولوا إنه نحن عم نطالب بالpeace بالميدل إيست، ولك peace شو؟ أي peace؟ أي peace وهو في مجزرة عم بتصير واعتقالات عم بتصير حتى من بعد وقف إطلاق النار، في ناس بعدها عم تتهجر من بيوتها وبعدها عم تعتقل من البيوت حتى هلّأ. بالأخير بيجي الأبيض بياخد الكلتشر تبعنا، بيجي بيبرم oh my god it's so exotic وبيروح بيعمل مصاري من ورانا وما بيحكي عن أي شيء عم بيأثر على الأكل، عم بيأثر على الثقافة، عم بيأثر على أي شيء تاني. وبيرجعوا بيقولوا لك إنه ما فينا نحط شيء لأنه it is complicated and our followers ما فيهم يقروا هالشيء وما في يصدمهم. يا حبيباتي يا حبيباتي، خايفين انتو انه تخسروا الجمهور، خايفين انه ما بقى تبيعوا. هيدي هي كل القصة. هول الاشخاص هن ذاتهم فكروا مرتين قبل ما يحطوا بوستات عن بلاك لايفز ماتر. خفتوا انه تصدموا متابعينكم اذا حطيتوا صورة الشرطي راكع على جورج فلويد، ولا بس لانه الفلسطينية Palestinian lives don't matter. واحد من الاشخاص المعروفين يلي توقعت انه يكتبوا لانه شغله دائما له علاقه بالبالستينيان كلتشر والاكل، وبيشتغل مع شيف فلسطيني. الشخص هو يوتام اوتولنجي، وعنده كتب كتير عن الاكل الفلسطيني، وبيشتغل دائما مع شيف فلسطيني اسمه سامي تميمي. سامي كتب وحكي كذا مره على الانستغرام تبعه وبعده عم بيحكي عن اللي عم بيصير بفلسطين. يوتام ما كتب شيء فور ا لونج تايم. وقتها شفت ستوري من حدا بيشتغل مع اوتولينجي عم يعمل بروموشن لدينر نايت بالمطعم تبعه، سالته اذا اوتولينج رح يحكي عن اللي عم يصير بفلسطين. قال لي انه لازم نهتم انه نحسن اوضاع الفلسطينيه بلبنان، نشوف اوضاع المخيمات لانه شيء بيقرف، وانه كيف عم نشتغل نحن لحقوق الفلسطينيه بلبنان. تغير الموضوع كليا ورجع قال لي انه بيكفي انه في شيف مثلي فلسطيني واسرائيلي هن اصحاب المطعم ليبرهنوا انه هن مع القضيه. خبرني كمان انه اوتلينج بيشتغل على السكت لمساعده الفلسطينيين، بس بهالوقت الشغل على السكت هو تواطؤ مع اللي عم يقتل. كتير منيحه المساعده، بس بهالوقت بدنا انه العالم تحكي عن فلسطين وتفرجي شو عم بيصير والاعتداءات الاسرائيليه اللي عم تصير على الفلسطينيين. ولازم نخبر العالم شو عم بيصير مزبوط. في كتير عالم على انستغرام عم بيكونوا على الارض عم بيخبروا وعم بيفرجوا بالصور وبالفيديوز شو عم بيصير على الارض، مش البروباغندا اللي عم بتصير على الاعلام الصهيوني والامريكاني وعم بيخبروا العالم غير قصص عن اللي عم بتصير. المهم نبشت على البروفايل تبع اوتو لانجي ولقيت انه هو كان كاتب عن بلاك لايفز ماتر وشارك ببلاك اوت تيوزداي اللي صار السنه الماضيه. بس فلسطين اتس كومبليكيتد. لك بلا تستركن شحار شو بيجي بيكتب من بعد وقت بدنا يوقف موت الناس الابرياء بفلسطين وبشوارع اسرائيل. The way you phrase it، الطريقه اللي بتنقال وبتنكتب كتير بتاثر. الفلسطينيين ما عم بيموتوا، في اعتداء، في قصف عم بيصير، في بيوت عم تتهدم، في عيال عم تتشرد وعم تنقتل. للأسف أنا كنت شاري واحد من الكتب تبع أوتولينجي، بس شكلي هلأ رح كبه بالزبالة أو رح أحرقه وأعمل فاير دانس حواليه. هلأ بتزبط مع الفول مون. أوكي. أوتولينجي هو واحد من الأشخاص. في واحد بعرفه اجى على لبنان واخدته جولة وقال لي انه راح على غزة وراح على الأراضي المحتلة وبرم وعلى الويست بانك وعلى كلهم، وانبسط قد ايه حلوه الحياه هونيك وقد ايه في عالم طيبه ولذيذه. بس ما كتب شيء على الانترنت لانه قال ما بده يصدم الجمهور تبعه. الجمهور تبعه عم يكتب الاشياء بطريقه يقدروا يتقبلوها.
الفكرة إنه مش عم نطلب من العالم تحط كل صور المجازر والقتل وصور الشهداء والضحايا والأشلاء اللي عم بتصير والأبراج اللي عم تتهدم والبنايات اللي عم تتكسر. بس فكرة إنه كتبنا عن الموضوع عم نعطي awareness. في شخص يمكن يشوف هيدا البوست ويقرر إنه بده ينبش، يشوف شو عم بيصير، يحكي عن الموضوع بزيادة ويصير هيدا التداعي مع العالم. مثل ما اجوا على بلادنا وقرروا انه oh my god it's so exotic and people are so humble and nice. خبروا شو عم بيصير on the other side، مش كل الحياة حلوة. يعني تقبلت صمت بعض الاشخاص قدام الاشياء اللي رجعوا حكيوها غيرهم. هيدا مش كلاش، هيدا اعتداء، قولوها بالاسم. وما تجيبوا لي سيرة حماس، لأنه لو ما في إسرائيل ما كان صار حماس. حماس هو نتيجة مش سبب بالأساس. واحدة من الأشياء اللي بتضحك اللي قريتها على تويتر إنه الناس الإسرائيلية عطلانين هم إنه إذا راحوا ياخدوا برنش بمحل يكون في ملجأ تا إذا صار في أي اعتداء. بينما بفلسطين العالم عم بتروح تنبش على عيالها، عم تروح تنبش على أشلاءها، عم بيقسموا العيلة على كذا بيت عند الإخوة تا إذا في حال انقصف بيت منهم ما تموت كل العيلة. عم تشوفوا وجهة نظري شو أنا عم فكر وليه عم بحكي عن هيدا الشيء؟ في كم حدا من الفود بلوجرز أو فود رايترز على انستغرام متشارك هيدي الأفكار وعم نشوف شو عم بيصير وشو عم بينكتب وشو ما عم بينكتب. والفكرة الحلوة إنه ما عم نسكت بقى، عم نرد على العالم لأنه لازم ما بقى نسكت. إذا في أشخاص عملوا مصرياتهم من وراء our culture أقل شيء يجوا يحكوا عن شو عم بيصير هون. هيدا بعد ما حكيت عن الفود ابروبريشن والكالتشرال ابروبريشن، يعني امريكا هيدي اخدينا للجمله، بس نحن هون اذا بيجوا الاسرائيليه وبياخذوا كل ثقافتنا واكلنا ما بحق لنا نحكي. اخذوا كل شيء اكل من عنا وشالوا الهويه العربيه او المتوسطيه عنا وسوقوا لبرا هيدي كأنها أكل إسرائيلي. أول ما بلشت الاعتداءات على منطقة الشيخ جراح بتجي وحدة بكل عين وقحة على انستغرام بتنزل بوست عن سلطة إسرائيلي سالد، يلي هي شو؟ خيار وبندورة وخس. ولك كيف إلك عين عم بتسميها سلطة إسرائيلية؟ هيدي كلنا بنعملها، ما حدا ولا مرة سميها سلطة لبنانية أو سلطة فلسطينية. سلطة موسمية ماكسيموم. بس بالقليلة ما قصروا فيها بالكومنتس ونزلوا فيها. وفي أكلات كتير غيرهم: الخمس، التبولة، الفلافل، الشاورما، المفتول والمغربية وغيرها كمان. هولي أكلاتنا يا روح أمك. هيدا جزء من الإلغاء الثقافي اللي عم بيعملوه الصهاينة ضد الثقافة العربية أو الفلسطينية. وإذا مش منتبهين على هيدا الشيء بدعيكم أن تروحوا تنبشوا عن اللي عم بصير وتشوفوا أنه كيف الغرب بيشوف هول الأكلات كإسرائيلي فود مش كبالستينيان أو لبنيز أو Mediterranean, East Mediterranean, Levantine, whatever you want to call it. بيعرفوها as إسرائيلي حمص، إسرائيلي فلافل، إسرائيلي شاورما. الله يرضى عليك، واحد حمص مع أسلحة كيماوية، جبيهم من ورا هول المحرمة دوليا، زيدهم شوي. الشيء الحلو يلي صار انه التجاوب العالمي كان مشجع، بس بلبنان طلعت العنصرية. فاقوا العنصرية وقرروا انه يرجعوا اخبار الحرب ويرجعوا كيف الفلسطينية واللبنانية كانوا عم يعتدوا على بعض، وقرروا انه ما بدهم يدعموا القضية الفلسطينية لانه لبنان اولا ولبنان قضيتي. طيب فرضا رح اعتبر انه هلا وقت نفكر عن لبنان رح ننسى شو عم بيصير بفلسطين ونفكر عن لبنان. طيب هول الجماعة يلي قرروا انه لبنان قضيتي ولبنان اولا، حدا منهم دعا على مظاهرة او تحرك او حكي ضد الاشياء اللي عم بتصير؟ مشنا حكي بطريقة مزبوطة او حكي بطريقة بناءة؟ حدا عمل شيء نزل على الشارع تحرك غير الجماعة اللي نزلوا خبطوا السوريين لأنه زعيمهم لمح على هيدا الشيء؟ حدا حكى عن قطعات الكهرباء، عن صف البنزين، عن غلا المعيشة، عن الأدوية المقطوعة؟ في حدا على انستغرام كتير لفتني الأسبوع الماضي لأنه كمان شارك هيدي الحالة تبع لبنان أولا ولبنان قضيتي، هو دادي فودي. على انستغرام حط إنه لبنان أولا ولبنان قضيته. طيب كيف فرجانا انه هو عم بدافع عن لبنان وعم يشتغل تيخبر الفولورز تبعه عن لبنان وشو عم بصير من واحد من الابراج بدبي وعلى البول عم يعمل دعاية لرولكس وبجماله بس؟
ثانكس دادي فودي لأنه فرجيتنا كيف تكون الأكتيفيزم وكيف نهتم ونطالب بلبنان أولاً ونطالب بقضيتنا. وثانكس لكل الفوديز يلي اعتمدوا ذات المبدأ، يلي وقفوا 7 أيام بعد الانفجار ومن بعدها قرروا إنه يتابعوا حياتهم business as usual كأنه ما في شيء. ثانكس لكل اللي نزلوا على الثورة لأنه كانت ترندي وكانت الصور حلوة وبتجيب انتراكشنز بوقتها، ومن بعدها ما تعذبوا إنه يخبروا الفولورز تبعهم عن ولا أي قضية مهمة، ولا حتى بوقتها عملوا إضاءة لأي قضايا مهمة كانت عم بتصير. ثانكس يو لإلكن لأنه عم تبرهنوا لنا إنه المحتوى تبعكم بلا محتوى. ثانكس للفوديز الاجانب يلي خايفين يزعلوا الجمهور الاسرائيلي تبعهم او يلي داعمين للصهاينه. وعلى هالموضوع ما فينا نهز بالمومنت باخبار الانتي سيمتزم هلا، مش وقتها هلا. بعدهم الاسرائيليه عم بيعتقلوا ناس حتى مع وقف اطلاق النار. بالنهايه شكرا ليلي عن جد داعمين ومتابعين القضيه، شكرا للناس يلي عم تعرض حالها للخطر يلي عم تكون على الارض وعم تنقل كل شيء عم بصير للعالم تشوف بالصوره والفيديو. نحن هون مش قادرين نعمل شي غير انه نوصل صوتهم ونضل نحكي عن فلسطين بظل التعتيم الاعلامي والتضليل يلي عم بصير من الويسترن ميديا. وقتا نحن كنا بمشاكل العالم سمعنا وساعدنا ونشروا كل الاخبار اللي عم بتصير. اقل شي فينا نعمله هو انه نضل نحكي عن الموضوع ونضل نوصل صوتهم حتى لو الموضوع بطل ترندي. في كذا طريقه لندعم القضيه. اول شي انه نضل نحكي عنها، فينا نتابع الاشخاص اللي عم بيكونوا على الارض ونضل نعمل شير او نعمل انتراكشنز مع الكونتنت تبعهم تيضل يشوفوه عالم زياده. فينا اذا بدنا نضل بس بموضوع الاكل، فينا نطبخ اكلات فلسطينيه تكون هي conversation starters او تبلش حديث ونحكي عن هالموضوع. فينا ندعم الكوك بوكس اللي عم تطلع من فلسطين او عم تطلع من شيفز فلسطينيه عم يحكوا عن الموضوع. لاقوا مطرحكم وخلينا نضل عم نحكي عن الموضوع. شكرا لكم لمتابعتكم ولانه تحملتوني بهيدا الفيديو، وبتشوفوني بفيديو تاني. باي.